وسهلا مهلا مرحبا بكم. اليوم جبت لكم اون ريسيت تاع لا باتيسري اون ترانش. سينون كيما هاد لا ريسيت تقدروا تخلوها اون تارت كومبليت مي سي اون بوتيت تارت فوالا. اي بيان سور هادي سي اون ترانش اللي نديروها بليزيور كوش، ولا كوش الاولى بيان سور سي اون جينواز. هاد لا جينواز ديجا درتها، مي انا غادي نقول لكم هادي لا جينواز شنو درت فيها 4 تاع لي زو 150 غرام دو سكر، ضربتهم مع لي زو مع اون باسي سال مع اون كويير دو لا فاني. وكي ضربتها بيان اي تو لا كولور تبدلت البلونشيس ان بو، زدت لها لا فارين بروغريسيفمون غير بشويه بشويه حتى تلمت كاع. ايوا ودرتها او فور ودروك فوالا على حساب c'est-à-dire les dimensions تاع لي بلاطو تاعكم. كيما انا عطاتني هاد لا ديمونسيون فوالا. انايا جو في utiliser هاد لو كادر لو بوتي كادر، دونك اوتوماتيكمون غادي طيح لي بهاد الكادر طيح لي اون ترانش كومبليت كاري كيما هكا. وفي لا كوش الزاوجه غادي غير بهادي غادي جو فو مونطري كيفاش غادي ندير. شوفوا كيفاش كي تقصوا هاد لو كاري بيان سور. شوفوا يليق لا بارتي ماشي الفوقانيه اللي تجي من تحت، لو كونترير سادير الفوقانيه تجي من تحت، من الفوقه اللي من الفوقه هي اللي تجي من تحت. فوالا ندير كيما هكا غير بشويه فوالا. هذه ايتاب نيميرو 1. ايتاب نيميرو 2 انا غادي نشربه بالحليب. انايا جي ان بروبليم، ما نبغيش يكون لا طاخت تكون ترو سكري. فوالا غادي نشبخها هكا جو في لاروزي بالحليب فوالا بيان كوم يلفو. يليق لو غاتو تاعكم ما يليقش يجي سك فوالا. ساي درنا الحليب شربنا بيان لو غاتو تاعنا. هذه ايتاب نيميرو 2. ايتاب نيميرو 3 غادي نديرو لا شانتيي، نعاودها اللي هي ان فيغ دو بودر دو شانتيي بلوس ان فيغ تاع الماء بارد ولا تاع حليب بارد. غادي اون فا ليطالي منا فوالا، اون فا بيان ليطالي في لا سيرفاس كيما هكا فوالا. سمحوا لي انا نقول فوالا بزاف فوالا. هذه هي نديروها كيما هكا، اون فا بيان ليطالي. Une autre fois la spatule, il faut l'avoir à la maison parce qu'elle est trop pratique. تعاونكم بالبزاف. Il faut bien l'étaler. ما تنسوش كيما هكا، ما تنسوا حتى بلاصه باش هكا ما يبقالكمش لو فيد. فوالا شوفوا فوالا كيما لا موتي الاخرى راه نشوفوا بلي ماشي سوفيزونت. شوفوا كيما هكا ما غاديش تضيعوا، غادي فوزالي غاترابي هادي مع هادي فوالا فو كومبليتي هذاك ليسباس. فوالا جو في فو مونطري كيفاش. مي افون سا جو في فو مونطري حاجه باش لو غاتو تاعكم ما يجيكمش ناشف بزاف. انا شندير، انا ندير في لي دو كوتي ناروزيهم منا ومنا باش هكا ما يجيش ناشف. فوالا شوفوا غير بشويه باسكو هي تتشد كي تكون اون بون جينواز تتشد لكم. شوفوا ها فوالا جو في لاروزي كيما هكا. علاش اون اوتر فوا باش ما يجيش لو غاتو سك. فوالا نديره منا هكا غير بشويه. حطوا لو غاتو تاعكم هذا فوالا غير بشويه فوالا تو دوسمون فوالا هكا. كاين اللي الزاروز باللو سيرو بالجو بلا ليموناد كون فو فولي. فوالا جو في لاروزي تانيك من الفوقه فوالا. شوفوا كيفاش جي غاترابي لوطر فوالا. شوفوا هكا تو دوسمون فوالا. جي اوبليي ان ديتاي، جالي ميتر لي مورسو تاع لا فريز او ميليو مي جي اوبليي دوماج. فوالا نعاود ندير لا كوش تاع لا شونتيي منا فوالا. شوفوا كاين لي يبغوا 3 كوش، انا نبغي غير 2 كوش باش ما يجيش ترو لو غاتو ترو ايبي. ندير غير 2 كوش et c'est bon. Je vais bien l'étaler. Voilà في هاد ليطاب غادي ندسو في كونجيلاتور. فوالا نديرو في كونجيلاتور يبرد غايه pour faire vite. sinon اللي ما يكون عندها الوقت ولا ديره في الفريغو نورمال. فوالا بور ديكوري هاد لا طارت ولا هادو لي ترونش تاع لا باتيسري. عندي هذا قلت لكم سي دي زارون يجو يعطوا لا كولور ويعطوا لو غو. هذا تاع لا فريز. كاين تاع ميلون، كاين تاع سيترون، كاين تاع شوكولا، كراميل، كابوتشينو، كلشي. فوالا هي اون ميلونج فوالا.
Sinon comme vous voulez كيما هاد لي زاروم اللي تبغوا نتوما ديروا. انا جيم بيان تاع لا فريز. تخلوه يبرد غايه، انا ما غاديش ما خليتهش يبرد بزاف. اي بور فو مونطري ديروا سوبر كريم كيما سوبر كريم، تقدروا ديروا تاع السيترون، تقدروا. انا توجور نبغي لا فريز باسكو راه عندي ديسپونيبل، دونك ندير لا فريز كيما هكا. فوالا فوالا بشويه بشويه نبداو نسقدو فيها غير بشويه هكا. فولي طالي غير بشويه باش لا شونتيي ما تتخلطش معاها. فوالا عليها قلت لكم خلوها تبرد بزاف، خلوها تبرد. فوالا كيما كاين دي جون يبغوا مع لي طارت لا كريم او بور، مي انا لا شونتيي تجيني ستادير خفيفه، ني با فريمون غراس كيما يقولوا. فوالا كيما نشوف لا كاميرا راه تبين كلير alors que c'est une couleur foncée n'est pas clair. نعاود une autre fois vous êtes pas obligé ديروا سوبر كريم، خلوا لا بغيتو لا كريم شانتيي نورمال ودخلوها الفريغو من بعد فولا ديكوري. vous êtes pas obligé ديروا هاد ليطاب. une fois sorti من الفريغو ولا من الكونجيلاتور كيبرد غايه، سيو غير بشويه avec un couteau هكا تفوتوا عليه. فوالا غير بشويه بور كي سو ديتاش تو دوسمون، اللي يبرد غايه باش يعطيكم مي ريزولتا. فوالا سمحوا لي توجور اللي تمسحوا هكا. فوالا تو دوسمون هكا. فوالا نسيو نحو هكا غير بشويه. وفي الاول يغبن مي فوالا دوسمون هكا باش لا فورم ما تخسرش. تو دوسمون باسكو لصق لي في البابي اليمونتير هذا، في الفيلم اليمونتير. فوالا غير بشويه هكا. فوالا شوفوا كيفاش يجي. فوالا شوفوا كيفاش يجي. فوالا شوفوا هنا في هاد لو كوتي. فوالا غير بشويه. شوفوا فوالا تقدروا تخلوا لا طارت كيما هكا، سينو كيما انا اللي باغي نديره دي ترونش دو لا باتيسري. فوالا ها غير بشويه كيما هكا. شوفوا غير بشويه vous le découpez غير بشويه هكا. فوالا faut avoir un essuie-tout ولا هكاك. فوالا وتزيدوا لي زوطخ. فوالا نعاودوا غير بشويه. فوالا هكا نورمالمون باسكو بغيت نفيلمي لا فيديو، مي سينون نتوما زيدوا خلوه صديق طيبوه لافي لو لوندومان عاده تقطعوه. كيما لا ديكوراسيون vous êtes libre. كيما انا درت لا شونتيي درت لها هذيك لا غوم تاع لا فريز و جو في لا ديكوري كيما هكا. شوفوا كيما تبغوا تقدروا ديروا غير هكا تو سامبلومون. فوالا راني ديكوريت بدومي فريز هنايا ونزيد ان بو دو جولي كيما هكا. فوالا بور دوني اون بريونس لا فريز. فوالا غير بشويه. فوالا فالي تو دوسمون كيما هكا. فوالا كيما دروا كيما هاد لي ترونش تاع لا باتيسري تقدو او ليو ديروا لا فريز تادير ديروا لا شونتيي تكون بلانش وديروا دي بانان ديروا كاين vous avez l'embarras du choix. هاودا لو غاتو بعد ما وجد تقدروا تخلوه اون طارت نورمال، سينون vous le découpez كيما هكا دي ترونش. Voilà, نقول لكم une autre recette. Essayez vraiment de la recette parce que vraiment elle est délicieuse ou c'est du fait maison. Voilà. The truth.